زين. خلاص ما شاء الله كبير. الله يعطيك العافية. حرك أزال الله أزال يمين بيسار. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا صوتكم فوق صوت النبي إن الذين يغضون صوتهم ولا تجهروا له السلام عليكم ودخول الجبرين هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يزال الله يزال حرك أزال حرك يا سيد الله يزال الله يزال لا توقف استعجل.